بقول لك ايه يا غالي، اسمع كده التقرير ده. فوجئ غواصون بلقاء سمكة اسمها كولاكانث. هذه السمكة التي كانت تعتبر منقرضة منذ أكثر من 70 مليون عام. تخيل لما تبقى واحدة حامل لمدة 5 سنين، مش 5 شهور ولا حتى 9 شهور زي العادي، لا دول 5 سنين. الحامل دي تبقى سمكة اسمها سمكة الكولاكانث. السمكة دي شكلها غريب، لونها غامق عليه نقط بيضة زي نجوم في بحر الليل. جسمها شبه الدرع، وزعانفها مش زعانف عادية، دي شبه الإيدين والرجلين. والأغرب إن الكائن ده المفروض يكون منقرض من ملايين السنين، بس اتضح إن في منهم كان مستخبي في أعماق المحيط، بيعيش في عزلة بعيد عن أي حاجة إحنا نعرفها. النهاردة هنتكلم عن واحدة من أغرب الكائنات اللي موجودة على كوكب الأرض، الكولاكانث، السمكة اللي كنا فاكرين إن هي منقرضة. فعموما بلاش نطول كتير، خلونا نبدأ. بس في الأول ما تنسوش بقى اللايك والشير والاشتراك في القناة والكلام الجميل ده كله. أنا إسلام سيد ودي قناة صندوق الدنيا. الكولاكانث مش مجرد سمكة، دي حرفيا متحف عايش لحد دلوقتي. النوع ده ظهر أول مرة من حوالي 400 مليون سنة، يعني قبل الديناصورات، قبل الثدييات. العلماء كانوا فاكرين إن هي انقرضت من أكتر من 66 مليون سنة، لحد سنة 1938 صياد جنوب أفريقيا طلع بشبكته كائن ما شافوش قبل كده. راس غريبة، جسم متغطي بحراشيف، سمكة زي الدروع، زعانف شكلها مش شبه الزعانف العادية، كأنها أطراف بني آدمين. من ساعتها والدنيا اتقلبت، واللي كان مكتوب في التاريخ إن هو انقرض فجأة بقى عايش قدامنا. عشان كده اتسمت السمكة اللي رجعت من الموت. الكولاكانث ضخمة، طولها ممكن يوصل لمترين، وزنها لحد 90 كيلو جرام، لونها تقريبا أزرق غامق عليه نقط بيضة بتلمع تخليها شبه النجوم. الزعانف بتاعتها هي أغرب حاجة فيها، مش زعانف مسطحة عادية، دي شبه دراع بتتحرك بحركات كأنها بتمشي. راسها فيها مفصل يخلي نص الجمجمة بتاعتها تتحرك لوحدها، حاجة نادرة جدا. والدماغ بتاعتها معظمها زيت مش مخ، وده بيخليها تطفو وتتحرك ببطء من غير ما تستهلك طاقة كبيرة. ونيجي بقى للنقطة الأغرب، الأنثى بتحمل في الجنين لمدة 5 سنين كاملة، دي أطول مدة حمل اتوثقت عند أي سمكة على الإطلاق. يعني ممكن الأنثى تتخصب وبعدها العالم كله يتغير، حروب، براكين، كوارث، كل ده وهي لسه حامل. وبعد ال5 سنين تولد سمكة صغيرة مكتملة النمو، مش بيضة ومش يرقة، سمكة صغيرة جاهزة إن هي تعيش لوحدها. الجنين جوه بطن الأم بيتغذى من كيس جوه بطنها، وبيمتص منه السوائل دي بتكون غنية بالمواد المغذية ليه، كأنه بياخد منها اللبن والرعاية وهو لسه في بطنها. التطور ده نادر جدا، وده بيخليها أقرب في سلوك التكاثر بتاعها لبعض الزواحف. الكولاكانث بيعيش في أعماق بعيدة جدا، ما بين 150 متر لحد 700 متر، وأوقات أكتر من كده. بتستخبى في كهوف صخرية في سواحل موزمبيق وتنزانيا وجنوب أفريقيا وأندونيسيا، وما بتتحركش كتير، وبتميل إن هي تبقى في عزلة أو في مجموعات صغيرة جدا. وبالليل بتطلع بهدوء تصطاد أسماك صغيرة، حبار أو قشريات، وبتتحرك بحركات هادية وكأنها بتعوم ببطء، كأنها شبح بينتقل بين الصخور. هي مش من المفترسات العنيفة، لكن شكلها وهي طالعة من البحر بالليل بعيونها اللي بتنور يخلي أي غواص يتجمد من الرعب. الكولاكانث مش سمكة نادرة، دي حلقة وصل ما بين الماضي والحاضر. هي بتدي العلماء فرصة يفهموا ازاي الكائنات دي انتقلت من البحار لليابسة. دراسة جيناتها كشفت أسرار عن تطور الجهاز المناعي بتاعها والجهاز العصبي، وحتى كمان نمو الأطراف. وكمان هي بتعتبر مثال حي على حاجة اسمها التطور البطيء، يعني النوع ده بيعيش من ملايين السنين من غير ما يتغير تقريبا، لأن البيئة اللي عايش فيها ثابتة وهو متكيف معاها. النهاردة الكولاكانث واحدة من أندر الكائنات البحرية، عددها قليل جدا ووجودها محصور في مناطق محدودة، وأي صيد عشوائي أو تلوث أو حتى تغيرات في تيارات البحر ممكن يهدد النوع ده كله. وعشان كده الحكومات والمنظمات العلمية بتحميها بشكل صارم جدا. صيدها ممنوع، وأي ظهور ليها بيتم توثيقه فورا. وفي الآخر الكولاكانث مش مجرد سمكة، دي رسالة من ملايين السنين، رسالة بتقول إن في لسه أسرار مستخبية في أعماق البحر، أسرار ممكن تغير مفاهيمنا للحياة. تخيل العالم كله كان مقتنع إن النوع ده انتهى من زمان، وطلع إن هو عايش وسطنا من غير ما نعرف بيه. ولو سمكة قديمة زي دي قادرة إن هي تعيش، مين عارف ممكن في أعماق البحار نلاقي كائنات أغرب وأخطر مستخبية وإحنا ما نعرفش عنها أي حاجة. وعلشان كده هتلاقي على القناة هنا أكتر من حلقة معمولة عن أغرب مخلوقات القاع. وبكده بتكون خلصت حلقة النهاردة، فما تنسوش بقى اللايك والشير والاشتراك في القناة والكلام الجميل ده كله، واستنونا في حلقة جديدة من قناة صندوق الدنيا.